بدوش ياخذ هوا المردبان، بده يكون مكبوس منيح. هيدي نحن الطريقة بنعتمدها بدون مي بدون شي، بس على الهواء على الضغط. ضروري كتير جدا نكبسهم منيح، ما نخلي فراغ ابدا بالهواء. بمعلقة خشب فينا او بهيدي شو عم تستخدمي انت؟ سيخ الشكع وخشب هي. ايه. هذا بيساعدها انه تكبسهم منيح منيح. فيش فوت ايدي كل شوي على المردبان. خليه من اول يوم لتاني يوم بس تحوشوه، بصير المردبان يسع اكثر وبيلبدوا منيح. يعني بس نحوشهم نصفطهم نحطهم على صينية نغطيهم بالشقفة بقماشة، مش هيك؟ ايه. نتركهم تحت لتاني، منهم قماش، نتركهم لتاني يوم، تاني يوم بيدبلوا نرجع نبلش نكبس فيهم. هلا المردبان بس يصير هالقد بنصير نطوي الورقات. هي هيك. بننقي ورقة العاصي بنحطها على الوجه تتحمل أكتر من الطرية. قد ما فيكم اضغطوا اضغطوا منيح فيهم عشان ما يبقى ولا هوا. هلا مع بعضهم نطويهم ونحطهم. بدك تضغطن منيح. كل ما انضغط احلى. هلا خلصتها كبسة. شايف كيف معش معش نكبس معناه، عش في مجال يتنفس. هلا الغطا بنعمله هيك بالاول بالقالب وبنرجع بنسويه بالجد. يفضل يكون الغطا جديد، غطا جديد. وفي اذا بيلزقوا كمان تلزيق عليهن احلى. المهم ما بده يتنفس المرتبان بالمره. يلا وهيك خلصنا، خلصنا جداد. وهذا من شي شهر كبسناه. هاي لونه بصير هيك، هيك بصير جاهز، بضل لونه بضاين سنتين، سنتين بضل عادي. وهول بنعملن للسفر بالقنينة عشان حملتن خفيفة وبيطولوا عنده. هيك للسفر فيكم بس بعدين بقصوا القنينة وبيقيموها عشان ما يعرفوا كيف بدهم يقيموا القنينة، يقيمون القنينة. هيك جاهزين معانا صاروا. ما علينا، كيف فوتيهم بقلب القنينة؟ لا كيف فوتناهم، بنعملن هيك بنطويهن وبنفوتن هيك بقلبي، وهذا بنزلن لتحت.